مرحبا بكم في قناة نعمة. جيت نشارك معكم واحد المسمنة كبيرة كنديرها، يعني عجينة عادية من الطحين المغربي. راكم عارفين الطحين ديالنا، الطحين الزرعة هو عجنتها وكنفرقها بحال الطحين ديال الزرع. ما كندير لا زبدة لا والو، ما كندير لا زبدة لا خمارة الكاطو لا شي حاجة. نتوما تشوفوني غنخبزها وغادي من بعد نصورها لكم. يعني كنقول حنا بما اننا كنديرو ديك السلسلة ديال الاقتصاد وسلسلة ديال كيفاش الانسان يدير الكاسكروط ديالو، ها نتوما غتشوفوا يعني الزيت عادية والدقيق، وكتجي عرفتي محمرة، كتجي كتشهي، كتجي لذيذة. راه عجينه عادية لويتها كما كنلويو الملوي عادي، وفرقتها هانتوما راه بحجم كبير، يعني خصوصا الا جاوك الضياف. دابا خصوصا حنا عارفين في هذا الصيف هذا كيجيوك الضياف، خصك عيب كاع يلقى الانسان كيدور هكا. المراة جايبه واحد انا كنشوفها هكا يعني واحد الحزام ديال الباكيط، وبما ساهله هذيك تعجنيها غير تخلطي العجينة وتحطيها وتلويها هكايا، غير الزيت والطحين ديال القمح هكا، يكون طحين ولا الطحين اللي عندك حرش فرقيه بها، عرفتي كتجي محمر، كتجي اللي قسميها للفطور، تخليك بحال دابا الصباح اللي تبقاي مهنية، عاد تبقاي تصبحي تقلبي على الباكيط، تقلبي على باش تفطري وليداتك، وتقلبي باش ديري ال goûter ديالك، ولا غير مثلا هكا غتمشي تخرج. دابا خصوصا بما ان حنا دابا الصيف وكنبغيو نخرجوا بحال هكا بنديو وليداتنا، وراكم عارفين كيجينا الجوع، حنا براسنا كيجينا الجوع، خصنا نديرو ال goûter. واش غنمشيو نشري واحد بغيتي تشري غير شي حاجة قراشل ولا شري شي حاجة، عرفتي شحال ديال الفلوس خصك. وبما ان درتي ديري هاد المسمنه هادي في الدار هكا، دابا ها انت في راه يعني خامره شوية، ها انتما خامره شوية، غنشعل الفران وغادي نخبزها عرفتي، ونخبزها على نار مهيله كتجي محمرة، وكندهنها بشوية ديال الزيت، عرفتي كتجي زوينة. والانسان كاع مثلا اللي بغى مثلا حتى يدير لها من الداخل، اللي عنده مثلا هكا الاطفال وكيبقاو مثلا راكم عندهم المتطلبات، كديري مثلا حبيبات ديال الشكلاط ديرهم عليها، كتجي احسن من شني، كتجي احسن من شتي الكرواسون ما تبان قدامها. انا غنصورها لكم دابا وغنصورها لكم فاش طيب وغنوريها لكم. كنقطعها بحال هكا، كنشدها كنقطعها طريفات هكا مربعات، كنقطعها مربعات وكنخليها تبرد، وكنديرها في واحد الباطه ولا نديرها في شي حاجة ونديها معايا فين ما مشيت، يعني ونديها القهوة وندي الفرماج، ندي مثلا الحاجة اللي غادي دير يعني هكا. مثلا كنخرجوا راه خصنا شي حاجة نخرجوا شي حاجة من كما كنقولوا من راسنا، من عقلنا، من ما تنساوناش من التعاليق ومن جيمات، ما تنساوش يعني من عقلنا من راسنا هكا. يعني حنا باغيين نخرجوا، باغيين خصوصا راك عارفه تبعنا الدراسة تبعنا بزاف، يعني راه كنخرجوا راه كنديروا شي حاجات اللي تكون اقتصادية وفيها نخرجوا ونقدروا حنا ناكلوا شي حاجة صحية وناكلوا شي حاجة اللي تكون زوينة هكا، يعني شي حاجة بسيطة وسهلة. وعرفتي راه كتولي عرفتي راه واحد اللذة كتجي الناس اللي ما كتعرفهاش. يعني كنعجنوا العجينة عادية وكنلويوها بحال اللي كنلويو الملوي عادي، يعني حنا كنديروا بحجم كبير. اللي بغاني نشارك معاه الطريقة العجينة وداك الشيء يكتب ليا في التعليق، كونوا اكيدين بانني غادي نوريكم كيفاش تلويوها كيفاش تصاوبوها. انا كنلويها غير فهمتوا، كندير لها شوية ديال الطحين وكندير لها الزيت، وشي مرات الا بغيتها تجي مقرمله وتجي محمرة كندير لها مع الزيت كندير شوية ديال السكر glacé وكندير الخمارة ديال الكاطو، عرفتي كتجي كتحمق. ما تنساوناش من جيمات ومن التعليقات. فاش غادي نخبزها غنصورها لكم ونوريكم. راه فاش تبغي تخرجي ديها معاك وكوني اكيدة بانك ما غادي تفكري في تشري شي حاجة اقتصادية وزوينه، ديها معاك. ومثلا ماشي بحال ديك الحاجة اللي غادي ديها تكون سائله ولا شي حاجة اللي غتسلع عليك. الا كانوا كيبغيو وليداتك مثلا وليدات فيهم المتطلبات، ديري من الداخل فيها اما الشكلاط، ندير لها الشكلاط من الداخل ملي نجي نلويها ندير لها الشكلاط بحال الشنيك، ولا ندير فيها زبيب اللي كاين الوليدات مثلا حتى ولا ديك الفواكه المعسله. دابا نوريها لكم شي نهار نصاوبها لكم بالفواكه المعسله، كنديرها من الداخل عرفتي راه كتجي واحد الروعة روعه روعه. جربوها وتردوا عليا روعه روعه، وديها معاك والله حتى واحد ما يعرفها بانها غير ملوي عادي مخمر كما كنقولوا. كنديروها مخمره وكنديروها في الفران وكندهنوها هكا بالزيت ولا سميتو، عرفتي كتجي لذيذة. خصوصا دابا راكم عارفين كنخرجوا الصيف كيجينا، راكم عارفين الانسان كيبغي يدير الكاسكروط ديالو بشي حاجة اللي زوينة. ديروها جربوها وردوا عليا. شكرا للجميع.